بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، إنك بكل جميل كفيل وأنت حسبنا ونعم الوكيل. أهلا بكم في درس جديد من دروس قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب. إن شاء الله درسنا النهاردة من ضمن قائمة احترف برنامج أوداسيتي لتحرير الصوت أو الهندسة الصوتية، ومع فلتر جميل جدا. الفلتر ده تقدر من خلاله إن أنت تنقي الصوت من الوش اللي بيكون مصاحب للتسجيل بدون يعني لما تعمل الطريقة العادية اللي هي لما بتيجي هنا بتروح على الإفكتس وبعدين تدخل على البلت إن، وهنا في فلتر داخل البرنامج اسمه نويز ريدكشن، وبتاخد جزء من النويز وحاجات زي كده، بتبدأ أنت تنقي الصوت. وفي نفس الوقت ممكن في بعض الأحيان خصوصا للناس اللي هي بتستخدم ميكروفونات يعني رديئة زي حالاتي كده، أو سماعة تليفون عادية بتسجل بيها، بتأثر على جودة الصوت بعد لما بتقوم بالعملية العادية. ففلتر النهاردة إن شاء الله هيشيل لك الوش اللي هو بيكون موجود فيه الصوت، وفي نفس الوقت هيحافظ لك على جودة الصوت اللي أنت مسجله. الروابط اللازمة الخاصة بفلتر النهاردة هتلاقيها موجودة تحت الفيديو في الديسكريبشن أو الوصف، اللي هو دايما بيكون رابط الموضوع، وكمان بيكون في نهاية وصف الفيديو. وبالنسبة للناس الجديدة اللي ما بتعرفش طريقة التحميل، برضه هتلاقي شرح طريقة التحميل من الموقع موجودة في وصف الفيديو اللي انت بتشوفه دلوقتي. خلينا ناخد مثال في البداية على برنامج اوداسيتي على طريقة عرض الوش اللي احنا هنشيله من الصوت. طبعا ده ملف عندنا هنا، خلينا نسمعه من البداية. نضغط على بلاي. أهلا بكم في درس جديد من شروحات برنامج اوداسيتي على قناة بروجرامز كافيه. طيب، لو نلاحظ دلوقتي انه في بداية الملف الصوتي اللي هو الجزء الفاضي ده في وش جامد جدا، وبرضه في النهاية في وش جامد جدا. خلينا نستعرض جزء منه برضه مرة تانية للتأكيد. نضغط على بلاي. شايف هنا قيمة الوش قد ايه؟ زي ما احنا شايفين عالي جدا. دلوقتي فلتر النهاردة أول حاجة عشان احنا نبدأ نشتغل عليه بعد لما تحمله وتفك الضغط عنه، هيظهر لك في الشكل اللي احنا هنشوفه ده. شكل الفلتر. هتيجي هنا هتعمل كليك يمين على الفلتر، وبعد كده تاخده كوبي وتقفل المجلد ده خالص. بعدين هتروح على الديسكتوب، هتيجي هنا على الأيقونة الخاصة ببرنامج اوداسيتي، هتضغط عليها كليك يمين، وبعد كده بتختار Open File Location. هتفتح لك النافذة اللي احنا شايفينها، المجلد ده. هتيجي هنا فوق كلمة اوداسيتي هتلاقي فيه مجلد باسم بلجنز، هتضغط على المجلد ده مرتين هيفتح لك المجلد اللي احنا شايفينه. هنا بتحط المؤثرات الخارجية او الفلاتر على حسب ما الناس ما بتسميها. بتعمل هنا كليك يمين وبعدين تضغط على كلمة paste، هتطلع لك الرسالة اللي احنا شايفينها. هتضغط على كلمة continue، وبكده يكون احنا اضفنا الفلتر بتاع النهاردة اسمه Sound Recovery. تمام، DLL. هنقفل المجلد ده خالص، مش عايزينه. بعد كده هنرجع لبرنامج اوداسيتي مرة تانية، بعدين هنروح على قائمة الإفكتس. من هنا هنضغط عليها وهنختار أول خيار اسمه Add and Remove Plugins، هنضغط عليه ضغطة هيفتح لنا النافذة اللي احنا شايفينها. هنروح على كلمة New ومن هنا هنضغط عليها. بعد كده هنيجي هنا هنلاقي الفلتر اللي احنا أضفناه اسمه Sound Recovery. تمام، هنعلم عليه ضغطة واحدة ان احنا نظلله، وبعد كده نضغط على كلمة Enable وبعدين نضغط على OK. وبكده يكون احنا أضفنا الفلتر داخل البرنامج. بعد كده هنروح على الإفكتس من هنا وهندخل على ال VST، ومن ال VST هنلاقي فلتر النهاردة نزل تحت اسم بيتسونيك ساوند ريكفري. تمام، هنضغط عليه ضغطة وأدي الفلتر بتاع النهاردة. طبعا عشان تبدأ إن أنت تنقي الصوت، أول حاجة بنطلع من الفلتر وبتعلم التراك اللي أنت هتشتغل عليه أو الملف الصوتي اللي أنت هتشتغل عليه، أو جزء معين أنت عايز تشتغل عليه تنقي منه صوت. تمام، أو صوت الوش يعني. المهم بعد ما بنظلله بتضغط عليه مرتين، مثلا على التراك ده مرتين، أو بتيجي هنا. تمام، لو ضغطت هنا ضغطة واحدة برضو بيعلم لك التراك كله. نروح على الإفكتس VST وبعدين فلتر النهاردة نضغط عليه ضغطة ونيجي نسمع ونشوف. نضغط على play. طبعا ده صوت الوش اللي هو موجود في الملف زي ما احنا شفناه. هتيجي هنا عند الثلاث شرط دول تضغط عليهم ضغطة. تمام، كليك شمال
وبعدين بتروح على الخيار ده اسمه Factory Presets من هنا، وبتختار آخر حاجة اسمه Denoiser، تضغط عليه ضغطة، وبعدين نبدأ إن إحنا نشغل Play. زي ما احنا شايفين مفيش أثر خالص للوش ولا حتى ظاهر في السماعات فوق. أهلا بكم في درس جديد من شروحات برنامج أوداسيتي على قناة بروجرامز كافيه. زي ما احنا شايفين حتى في نهاية الملف الصوتي مفيش أي أثر خالص للوش اللي كان موجود في الفلتر. لو أنا عملت كنسل ورحت شغلت الملف الصوتي مرة تانية، خدوا بالكم ادي العلامة بتاعة الوش اللي موجودة. لو عملت ستوب وهروح تاني افكت VST فلتر النهاردة، واجي اضغط على 3 علامات دولت Factory Presets و Denoiser، واضغط على Play، زي ما احنا شايفين مفيش اي اثر للوش اللي كان موجود في الملف الصوتي بدون ما يأثر على جودة الصوت. وخد بالك اهلا بكم في درس جديد من شروحات برنامج أوداسيتي على قناة بروجرامز كافيه. طبعا الصوت نقي جدا، ما أثرش خالص على جودة الصوت، وفي نفس الوقت شال لي جميع الوش اللي كان موجود في الملف الصوتي. وأنا بنصح صراحة بالفلتر ده لأنه هيختصر معاك وقت كتير جدا، وفي نفس الوقت هيطلع لك جودة الصوت بتاعك يعني جودة أفضل بكتير من اللي أنت كنت شغال عليها، خصوصا لو أنت كنت بتستخدم مايكات عادية أو رديئة أو سماعات التليفون العادية بتسجل بيها زي ما أنا بعمل في الحالة بتاعتي. عموما بعد لما بتختار الفلتر وبتختار يعني الخيار اللي احنا اتكلمنا عنه اللي هو دينويزر، بتضغط على ابلاي من هنا، بيتم التطبيق على طول على الملف الصوتي بتاعك، تمام، بدون الحاجة طبعا لما تاخد بقى نويز ريدكشن وتقعد تعدل في الأصوات وحاجات زي كده. في الآخر بعد ما بنعمل تطبيق أو أبلاي نضغط على كلوز ونيجي نشغل الملف بتاعنا. زي ما احنا شايفين مفيش أي أثر خالص للوش، تمام، وفي نفس الوقت هيعرض الملف الصوتي بطريقة طبيعية. أهلا بكم في درس جديد من شروحات برنامج أوداسيتي على قناة بروجرامز كافيه. طيب في حال لو انت حسيت انه الصوت بتاعك ان هو اتأثر، مثلا صوت واطي شوية او حاجة، طبعا هو الموضوع ده ما بيحصلش، بس ربما في بعض المتابعين تحصل معاه اشكالية ولا حاجة. كل اللي انت هتعمله هتفضل برضو معلم على التراك بتاعك كله، بعدين بتروح على الافكتس من هنا، تدخل على بولت ان، ومن هنا بتضغط على حاجة اسمها نورماليز، تمام، زي ما احنا شايفين نضغط على اوكي، بيرفع لك درجة الصوت شوية، تمام. وبنيجي نشغل مرة تانية عشان نتأكد الملف الصوتي بتاعنا بدون وش وفي نفس الوقت الصوت فيه عالي وكويس. زي ما احنا شايفين مفيش أي أثر خالص في السماعات لصوت الوش اللي هو كان موجود في الملف الصوتي، وهيبدأ يعرض الصوت. أهلا بكم في درس جديد من شروحات برنامج أوداسيتي على قناة بروجرامز كافيه. زي ما احنا شايفين كده الملف الصوتي بقى بصورة طبيعية وفي نفس الوقت بدون وش موجود فيه. ده كان درسنا النهاردة، إن شاء الله الناس تكون استفادت منه. متنساش لو أول مرة بتشوفنا على قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب تضغط على علامة سبسكرايب عشان يوصلك جديد الشروحات والبرامج، وكمان اضغط على علامة الشير عشان الجميع يستفيد من الفيديو. هذا والله أعلم، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متنساش تعمل لايك للفيديو، وكمان تشترك معنا في القناة عشان يوصلك الجديد إن شاء الله تعالى.